فين تقدروا تلقاو هاد النوعية ديال الكوكيز واللي بزاف تيقلب عليهم؟ les cookies واللي دايرين boom في السوشيال ميديا بسبب الشكل الكبير الغير اعتيادي ديالهم والطريقة ديال التقديم ديالهم وحتى المذاق الخطير اللي كيكون فيهم، بشرط يكونوا مصروعين ومخدومين بالطريقة الصحيحه. وهاد les cookies معروفين بطريقة سيدريك غرولي. التقنية كتكون مختلفة على الكوكيز الامريكي العادي اللي موالفين به، وحتى طريقه الطياب كتكون مختلفة باش تكون واحد التعليكه خطيرة في الكوكيز. الاتجاه la maison البركة في مدينة كازا، اللي كاينين في درب عمر، بالضبط حدا la maison رونو ديال ديوري. لقيناهم موجدين تشكيله ديال les cookies، ماشي بالثمن ديال سيدريك غرولي اللي هو 250 درهم، ولكن بثمن زوين ديال المغاربة واللي هو 17 درهم. ومن ضمن الانواع عندهم ديال الشوكولا، لوتيس، كيندر بوينو، اوريو، framboise، pistache، وحتى ال citron وفيريرو روشي. ودابا ندوزو للتقييم. دقت منهم كاملين وحده كتنسك في الاخرى. التقديم ديالهم كاملين زوين. الذوق ديالي ارتاح لهاد الخضرة ديال ال pistache. ال cookies تيكون فيهم واحد الطبقة صغيرة من الفوق اللي مقرمشه، اما الداخل تيكون معلك.